السلام عليكم. بكير داود بن محمد من مواليد 1980 تيزجن. عزم عزمك قاع غلان. الابتدائي المتوسط الثانوي يغد الباك en 98 سيونس ناتورال. من بعد زوغ الجامعات جاي جيغ عامين الغواط جامعة عمار تليجي ترون كومان سيني دبيغ لا سبيسياليتي انفورماتيك كملت 3 ans à باب زوار بيغ diplôme d'ingénieur en 2003. Sini, j'avais le démarrage de ma carrière, il était un peu perturbé, ou le BDR direct dans une entreprise, tout simplement parce que j'ai mal planifié l'avant de l'université. Après, j'ai fait des petits boulots à gauche à droite. Elle 2003, plutôt 2006, et techno. C'était ma première expérience professionnelle dans une entreprise. J'étais responsable des systèmes d'information. J'ai passé 5 ans chez Techno, après dit 5 سنين. رقبوا باللي تسمى الفضل داز عليك يوني اللي غادي سيبارو يعود الى تكنو من المدرسه باسكو تسمى راس ليكول الحق لم غادي يصير لم نبسيون نشيد وسيتو معايا بينيفيسيا با مال دو فورماسيون سوا تكنيك دومين تورديس سي لانفورماتيك اما اني لاند لا جيستيون دونتربريز مع ديك عمر باكلي وخدمني مع بليزيور فورماتور. جينا نبي ان باجاج كونسيديرابل. Donc j'ai passé 5 ans chez Techno. Elle 2012 ديني وفير باللي تبان يدي بها زوغ تخدم une expérience خلاف. Donc وفير باللي تسمى شغل ولي خدي شغل une valeur ajoutée تزعلوك تي تكنو. Donc j'ai démissionné زوغ تكمل l'expérience خلاف. Donc, j'ai fait un virage 180 degrés. Techno, je m'occupais des ERP, un Inland Soft. Bâti sur le Global IT. Donc, je travaille dans le hard, dans les réseaux. Et comme je l'ai dit, les réseaux, c'est les data centers. Donc, c'était les premiers pas chez Global IT. J'ai la chance de le marché des Zalouk avec Sonatrach. Les débuts ils étaient très difficiles. مش كان نجم نربح المارشي ني نخدم نشد تما ليكيبي تاع معايا نخدم يغلب الحمد لله سهلت يد ربي. مي مالوغوزمون ولكمل تكنو ولكمل بليتو جلوبال اي تي بعد 5 ans كيف دونك جي ديسيدي وخدمني هاد ازور هاد باسم هاد كريغ لونتربريز نشي دي جنوب دوتشل. دونك سيتي لي ديبي من باسم لا كرياسيون باسم نيوتا شركة يوتا إلا حاليا انتهى تسمى لكان نشيد جابر يدر لكان نجيرت إلا غير اكتوالمون 3 سنين. يوتا لا بروميير كيسيون ديما يتسد يوتا دبتا ميمي تسمي يوتا اوكي دونك تو سامبلومون يوتا سي 10 بويسونس 24 يمارو لا غرنا نتسلا جيجا كاع كان جيجا تيرا اكسيتيرا ام جانوس لا ليست يونس نزعلو كاع قرنس يوتا. دونك ميمي نسمى يوتا باسكو نخدم يكن دومين الا يساوي سيبسيون يزعلك داتا سنتر دبتا سي سامبل سال انفورماتيك مسح تزعلك اي شركه غير لي سيرفور سروسوتن دون اون ارموار اين سيرفور ني كلي تسخانت يسحق تريسيتي مش كدي جور تي لي شركه تزعلك فعلا غير السيرفور يكن تعاد غير الالاف لي سيرفور اوتوماتيكمون غير المئات نتخزانين اين تخزانين ايماجين ماشي كلي تسخانت ماشي تكونسومون تريسيتي ماشي نخدم نورمال لا سبيسياليتي نخدم سكو نخدم دي سال الا هاد شمرنت او لي زارموار اس ناسيورانت الالكتريسيتي لا تقطع تكمل ناس ناسيوران التبريد مختص مودي لا كليم الا تنجا فونكسيونان لي سيرفور دون لي ميور كونديسيون. بريفمون شاد بتا لا سبيسياليتي نخدم اكطوالمون لا كان شركه لديس حوالي 15 الى 20 عامل غير العمر 3 سنين. ماشي نغلا كي غنمشي ديواك جابر ليدي كيفاش توصل ليدي تو سامبلومون جابر يخدم الدومين داتا سنتر شي إليت سون فيليال سونيل غاز نمشي خدمه دون الدومين داتا سنتر شي جلوبال اي تي نملاقا سي دي زامي دونفونس نملاقا قال تيان ميمون نتجمع نشتي نشرا مع بعض شتي سبيسياليست شي لاكير سبيسياليست نخدم نفو باللي الجزائر لاج دي جون كي سو سبيسياليزي ان داتا سنتر l'un des généralistes mais des spécialistes il n'y en a pas. كملنا نرقب باللي المستقبل كاع الدول المتقدمه غرسن مئات لي داتا سنتر الجزائر الى حد الان لا شغلنا كاين داتا سنتر
بوبليك، ستادير كن داتا سنتر الا سا فوكاسيون اخدامس دوشا لي سيرفيس ليبرجمون لا كولوكاسيون il privé. Donc كاع لي داتا سنتر اللي تيكزيستان يان سوناتراك يان سونيلغاز يان العسكر داينين لان. دونك لنا لا محاله ادي ساون الدومين للجزائر ميمي اون توج ديما نخسي مارو مش كاسنا داسني داتا سنتر يزعلك انا عاد واجدين. دونك ثاني توز الفكرت وختني يوضاد بيسمس يوضاد ظهرنا باللي توغ بيكوس تلونسا لاكسيليراتور لنا تيا ميمي في عضان نبي ابريدنا وحدنا ميمي ونزوقات نبي مع بيكوس مع لاكسيليراتور بيكوس. دونك نزوال بيكوس نسترس دوسينا ايتوديانت قبلنت ني جورديس الحمد لله توفق نستعقب مع سنين يكتب ربي يفقد المشروع نكلب لي بايور دو فون نوجد البيزنس بلان نزوا ياسن ارباب الاموال لنا ياسن فوالا الا غير نلقى المشروع باتات لي مستعدين تيجر معنا المشروع شنو الشروط شنو الدراسه. الحمد لله في ظرف قصير في ظرف وجيز نجرد الكابيتال يلزمن مشان نفتح الشركات يكتب ربي نفتحت الحمد لله. لا كان لا غير نغمنا المشاريع توانجز نيال بعد لان اونكور ان شاء الله التحدي غلطسات الدنويه مشاريع خلاف التحديات اللي غير البروجيو ماشي تسلم الدومين دا جديد اخدم بوكو بليس مع البوبليك يسلمنا انا يغلبني بسيون الحق اني يوشان غير غنترومبلان ديبار سو كو يافي ديجا دي بروجي نقلع السيسن بصح التحدي زعلوك كيفاش نكمل اني جور لا كادونس عاد نغرنا دي بروجي. دونك نوفو باللي لازم انديفيرسيفيا ونتقيمي ونتحتكر خدامنا في الدومين يقن يكتب ربي ياسو كاسو لا كان ديفيرسيفيا اللي قلنا الدومين الى انكس يقرب الدومين داتا سنتر الدومين الباور دومين الانرجي مع السيكتور تيليكوم الحمد لله نديكروش دي مارشي ديز عليك لا كان غنجور. Donc, Dani, il ne faut pas se défiger. C'est vrai, au départ, on avait une stratégie, mais terrain, تيسرس على المحك أدباني تطلب بعض لي ديفايونس لا استراتيجي نجوا بدا مصح il faut pas بس يقيم السجوم خاطر شركة غير تسمى عاشي يعر تسمى لازم عاد غير لي ريفوني لازم تخلص يخدم اكسيتيرا. دونك سكي في لازم الماناجمنت ديما غادي سيا كيفاش غادي يبدل غادي موديفيا لا استراتيجي باش اسي اسيورا يكتل اون بروسبيريتي اي لونتربريز. تري بيان لو كان الدول غتدفر بتا لازم تبدلغ ما فهم بتا تختمني غتبدلغ سي بيان ماشي اللي غابدا سي المرحله الثانيه بعد اليونيفرسيتي كيفاش ازوغ البيسمس الحياه العمليه نمشي الحق ولدوج دغ هاد الحيط تو غير لوبجيكتيف كيقدا الدبلوم قال داور ديبلوم عندوني لوبجيكتيف مي فينالمون يود ديبلوم قيمه تفرج غاديس انت تفرج دي جي. دونك نصيحتي كل حد واسي تما الا يعزم واسي لا ايتيديون ليسيان ما دايني لان سيمارو لاجيت لي ديسيا خمم بادا تجد سي كوا طون اوبجيكتيف لو ديبلوم سني كان باساج معناتها ديك الوسيله برك مش كشتاوي اللي قلنا ديك المرحله خلاف وهو ديك الغايت. دونك توني تخمم داموني اش تجي تسرب حد يغلب لي زيتاب لحياتك شي خصها دينير باللي يكثر يوطا صديق تاع البيبي صديق ونتنجم نسيو النجاح مارو نجمانيني نجو لو بريمي با الخطوه الاولى نجيت بصح بريد صديق لا جدرا لا كان في الخطوه الاولى ونتنجم نسمى النجاح ديقنا هذه جمله دي عاد ديقنا انجاز صديق انجاز نعجبك المرحله بصح الخير الا غلطت ما نيو عرنز دا كاع لا قيمه غلطت سو كو نعاود لي زوبجيكتيف نعاد تما غير اون بريزونس ناسيونال من بعد اون بريزونس انترناسيونال اكسيتيرا ونيز دا كاع ديس الخير غلطت يقن شراب لا خص غاد نبها غلدي سو كو لا الحيت ولديتيس بلا وخدم لازم عافر لازم خدم واللي يمكن تبني النجاح غير سويسمس غير تسمى الربح السريع. علاش ويتيكزيستا القانون ويتيكزيستا نرقب دي جون نجحن نرقبت ال نجحن بصح نرقب قبل ما نجحن تسمى نرقب غير لا فاز الا نتبانى سلايس برك بصح قبل هادي نجح قبل هادي يباني تسمى يعافر يا يسهر يا يغويا تيفوشا يتشر يوضا يتشر يوضا ماشي كيوض اكت ليطاب. دونك عندها خصها تخدم السيس وجميع ويخدمن ربي ان شاء الله هادينا يعطيكم الصحه.